يسلموا هالايدين، نط اقعد مع بيدي. كمان امرك يا معلمي. شو هاد؟ شو جاي؟ سندويش فلافل وسفن. سفن؟ ايه سفن. سفن يا زلمة. شو بدي جيب؟ لك انا قلت لك جيب لي كولا fresh. شو هاد؟ كولا fresh. لا بتضر، بتضر بتضر ال fresh، ما منيحة. بتضر؟ تفضل معلمي، تفضل. يسلموا. نعم شو هاد؟ شو في؟ وين شحاطة؟ ليك. لك مو هي هي هي. وينها؟ يا عم وقعاني هي. قوم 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 نط جيب لي اياها، يلا قوم. بدي اكل هلا. لك اترك من ايدك هلا، جيب لي لا والله العظيم لا اكل بالاول. لك شو بدك؟ يسلموا حبيب. يسلموا يا معلم، لا تواخذنا. شكرا شكرا. شحاط المعلم. والله الناس لسه فيها خير. صحة يا معلم. يا زلمة ما عم تنبلع معي، افتح لي السفن خلصني. امرك معلم. يا يا ابو جان، تعذبناك. الله يسلمك يا رب. شرفي اختي زينب، شرفي مثل ما قلت لك. ها انت اختي بعهد الله، واي شيء بيلزمك هلا وبكره وبعدين اتقلي له لابو عطا. ايوه سمودياتك. ايه اهلين يلا اهلين. يلا خاطركم. لا لا وين رايح؟ بدك تشرب معي؟ بدك تشرب معي؟ بدك تشرب معي؟ كل عطلة عايزك ضروري تشرب معي قهوة 5 دقايق وتتروق. ماشي. شرف. فنجان قهوة على السريع. يا ميت اهلا وسهلا. لا والله لا والله لا والله. امسك ابو جانتي، هدول عشان عطا، عشان جانتي لما ريقن وتعبت فيه. يا عيب الشوم عليك، لك ردهم على جوعتك هدول. ليش يا زلمة؟ لك ابن اختي واخذته على الدكتور، انت شو دخلك؟ طول بالك طول بالك. وينه هذا؟ امسك هذا موبايل، لا تفكروش هيك، كاميرته 2 جيجا وفي بلوتوث وفي نت. تفضل خليه معك. ايه مثل الشحاطه. لك يا خود خليه معك برا، تقعد تجيب لك ولد ثاني هلا تتهمنا فيه، لك يا ابو عطا. طيب استنى شوي. خلص خليني روح اتسبب. تتحركش، استنى شوي، ثواني يا زلمة. تفضل. هاي من اهم مركز للعطور في الخليج العربي. ماديموزيل؟ إيه هذا. هاي انت بتحط منها؟ بحط منها. ايه ما بدي اياها. لا يا زلمة، ما انا ابو جانتي وانت ابو جانتي، يعني انا ابو جانتي بحط نفس العطر اللي بحطه ابو جانتي الثاني من نفس العطر، عرفت كيف؟ الله اكبر الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله. الله اكبر، لا اله الا الله. مقبولة. الله يسلمك. يلا سلبناها عليكم. لا اله الا الله.